أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم। आज हम पढ़ने लगे हैं सूरत आल इमरान की आयत नंबर 117 مثل ما ينفقون مثل ما ينفقون مثل ما ينفقون مثل ما ينفقون في هذه في هذه ها को लम साकिन के साथ मिला के पढ़ा फी हाज़िहिल في هذه हयात दुनिया حياة الدنيا हयात दुनिया حياة الدنيا كمثل ريح كمثل ريح كمثل ريح كمثل ريح अब यहाँ से यहाँ तक मिला के पढ़ते हैं مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح। आज इतना ही इंशाल्लाह बाकी हिस्सा अगले सब पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़।